تطيح برا. انا واحد من الناس صارت لي صافي يومين ولا 3 ايام، كنت خارج برا انا وليد عمي، كان عندنا ضيف، ركبنا في المترو deux، دخلنا المترو لقينا زوج تاوعنا، دخلنا برك، السيد هذاك اللي كان قاعد، انا نشفى عليك، انت ظهرت بلي ما تحشمش، ظهرت بلي انت ماشي راجل، ماشي رجله. حنا الجزائريين هنا في الغربة معروفين حنا رجله. راه وين نقولوا حنا الجزائرية رجله هنا parce que خمجتوها علينا نتوما. انا ما نقدرش نقول لكم الناس اللي تلبس هكذا هما هذوك ولا non، اللبسه هذه ذوق، ما نقدرش انا نقول كنت لابس هكذا باش زعما نجمل كاع الناس، لا لا، parce que اللبسه ذوق. كل واحد تلقى واحد لابس costume ما تلقى راسو فارغ، تلقى واحد لابس ما على باليش، الناس هذوك اللي يشوفوهم زعما اللبسه هذيك خارجين طريق، تلقاه انسان نظيف متربي. اللبسه عمرها ما تقدر تميز واحد، شغل ما تعرفوش على افعال تاعو est ce que مليح ولا قبيح. انت هذاك النهار اللبسه هذيك تاعك بيناتك بلي قبيح وماشي متربي، ماشي زعما قبيح دبزه ولا زعما راك واعر ولا كيكون طيح هناك. شو جيت عندك وحبستك او صاحبك، والناس اللي كانت ثاني في المترو كاع شافوك كنت طيح، ما كانش حاجة ما سمعناهاش. انا شغل صبرت صبرت، شغل قادر نجي نطفيك، نجي ضربه نطفيك، بصح j'étais intelligent، غاضني الحال، قلت كيفاش هذا السيد يعني هكذا يطيح عيناني داخل المترو. خويا ما تحترمنيش انا، احترم الناس هذا. انا نعرفك بلي راك موسخ وراك مقطع وما تسوى فرنك. يا خويا ما تحرقوناش مع الناس البرانيه، ما تحرقوناش مع الناس البرانيه. الناس كاع كانت تخزر. جيت عندك قلت لك وليد بلادي، قلت لك صاحبي ما تطيحش، قلت لك الناس بالعائلة تاعهم هنايا، قلت لك حنا هنايا كاينه حرمه قدامنا ثاني، ما تطيحش. وخزرت عندي، قلت شغل la réponse اللي répondيت لي على بالي انت انسان جايح. بهدلتونا ب la mentalité هذه بهد. انا قلت لك لو كان يعني جينا برا، لو كان جينا في البلاد هذه la moindre des choses، لو كان جينا في البلاد هنا كنطفيك، ولكن جينا هنا في اوروبا ما يتسامحوش مع العنف. وحتى لو كانت هكذاك ظالمني وظالم الناس كاع هذوك اللي كانوا في la rame وفي المترو، ظالمهم dérangيتهم، كاين واحد راكب مع اختو، كاين واحد راكب مع مرتو، حضرت لهم سمعوا كلام ماشي مليح في فمك الموسخ، كاين قادر واحد يجي يطفيك. ولكن الناس تخمم. انا هنا كنت متر عليا ولا زوج مترات، كنت قاعد وانا كنت واقف، نقدر هناك اقسم بالله ضربا نطفيك. وعلاش ما حبيتش؟ ما حبيتش الناس هذوك اللي كاينين هناك ن déranger هم، هم يتهاوشوا. après انا كي يشوفوني نتهاوش معاك يزيدوا انا ثاني نولي كيما انت، على خاطر نتهاوش مع واحد ماشي متربي نولي كيما انت، انت تولي توسخني. انت واحد كيما انت موسخ تولي موسخني. زعما ماشي زعما الناس هذوك اللي كانوا قاعدين ما قدروش يجيو يضربوك ولا ما حبوش يهضروا معاك، كل واحد مسكين خارج من الخدمه، واحد عنده ولادو يستناوه في الدار، مرته، واحد ما عندوش كواغط ما يحبش يطيح في المشاكل، فهمتني؟ sinon واحد يجي يطفيك. خطونا من هذه تدخل transport تبدا تطيح، même ڨوار هذوك ما يفهموش التطياح تاعك. او كاينين عرب، كاين واحد مع وليدو، كاين واحد مع باباه، كاين مع واحد مع اختو، مع يماه. هذه فرنسا ماشي برك الڨوار هذو اللي راهم عايشين، هما عايشين حنايا. وكاين راكب مع وليد عمي، مع je sais pas شكون، واحد تلقاه راكب مع اختو، فهمتني؟ اخطوكم من هذه التطيح في les transports. واحد يعني راجل زنده في البلاد مسكين يقول لك والله ما نقدر نخرج برا على خاطر يقدر نباصي. هم الناس اللي راهي تقول لنا هكذا، وانا شفيت لها هذه العبسه في البلاد ودرك زادت وزادت وزادت. وراه المشكل؟ حاب نفهم وراه الخلل. est-ce que الناس هذو ما ربوهمش والديهم ولا هما اللي ماشي متربيين؟ parce que كاين واحد peut-être والديه ما علموهش التربيه، mais بصح كي كبر يتربى. ما نقدروش نقولوا، ما نقدرش نجي نقول لك انا والديك ماشي متربيين parce que ما نعرفش والديك، peut-être يماك، ما على باليش، parce que تدينا العاطفة في هذا الطريق. كي نروح زعما نجي نقول لك والديك ماشي مربيين، ما نقدرش نقول لك انت اللي ما راكش مربي، وانت راك شغل تمد واحد l'image تاعنا عيانه خايبة ماشي مليحه. انت كي يشوفك واحد براني يتجملنا كاع. واحد اللي ماشي مربي لازم يربي روحو. ترباو ترباو ترباو. قلت لكم هذه تطيح في transport نحيوه، ماشي رجله، ماشي رجله، ماشي رجله. تدخل في les transports في التليفون طيح، ماشي ما راكش راجل، ما راكش. انا نشوفكش بلي ما راكش راجل. انا كلاني قلبي، غاضني الحال، فهمت؟ قلت له كان جينا برا راح نطفيك، ولكن الله غالب رانا في بلاد ماشي بلادنا. كاميرات في المترو يقدر نتهاوشو، يحبس المترو، la ligne كاع نبلوكيوها، الناس تظل تجري. حنا نخمو ماشي هوايش كيما نتوما، وربي يهديكم. وهذا ما عندنا نقول، ربي يهديكم وكيلنا ربي فيكم، على خاطر بسببكم نتوما خمجتو شحال من حاجة مليحة هنايا على الناس اللي تستاهل. والله العظيم كاينين عباد جاو من البلاد لهنايا والله العظيم ما يستاهلوا رقده في كارطون في اوروبا، رقده في كارطون في زيكو ما يستاهلوهاش، parce que عباد ماشي مربيين، ماشي مربيين، ماشي مربي، ما يستاهلش يعيش في قيطون في البلاد، ماشي في الجزائر ما يستاهلش يعيش. وما ادراك يجي اوروبا. نتوما جيتوا لهنايا خمجتوها على الناس مساكن اللي راهم tranquilles، ولينا نحشموا. يا سبحان الله، تروح للبلايص هكذا هنا في فرنسا، surtout في فرنسا في باريس، وين ما تروح نلقاوكم. الله غالب نتوما هكذا، نتوما مخدومين، نتوما دايرين هكذا، نتوما مخدومين هكذا. الله غالب هكذا النوعية تاعكم، هذه هي النوعية تاعكم، هذا هو المشكل تاعكم نتوما. ماشي زعما انت درك انت نمدلك واش نمدلك، تبقى هكذاك، تبقى هكذاك. انا ما نجيش هنا باش نعايرك انت قهوي ولا non، انا ما عنديش العقلية هذيك، وانا ما نحبش في اصلي ما نحبش نهضر على الناس. ولكن كي تجي نهضر على التربية والاخلاق والحاجة انت parce que انت تجيري وانا تجيري باش يشوفونا الناس كاع كيف كيف، لا لا صاحبي، يشوفوك برك انت برك ماشي متربي، انا ما يشوفونيش معاك ماشي متربي. c'est pour ça جيت هذاك النهار قلت لك صاحبي بلع، شد فمك، اهضر كلام، اوزن كلامك، ما تطيحش. ام كاينين عباد هنايا كل واحد كيفاش، ما تطيحش. après انت على بالك حكايات كيفاش، ربي يهديك ووكيلك ربي. parce que كانوا الناس هناك كاينين شفتهم تاوعنا مساكن، شفتهم تاوعنا وكانوا يخزروا فيك، كل واحد وين دور راسو، وما يحبوش المشاكل هذوك مساكن. parce que واحد خارج عيان رايح لدارو يلاقي ولادو، ولا واحد ما عندوش كوارت خارج من الخدمة رايح مسكين، فهمتني؟ sinon داري يجيك واحدة وانا واحد منهم تنوض بزهنك ونطفيك، وما راحش تقدر لي، ما راحش تقدر لي.